السلام عليكم، صباحكم الله بالخير اخوان. شباب، في طبعا الحمد لله بفضل الله احنا تقريبا نزلنا في حسابي بالتوك توك اغلب الافلام المصورة التي تتعلق بالعذاريب الحمام كأداء حركي، الى جانب انواع اللوت، الى جانب انواع المطاير وكل ما يتعلق في أداء الطير بالجو. اليوم نزل لكم طير الليكوكس. يعني جتني أسئلة ومع الأسف ما كنت توفر معي تصوير، وصعب أني أروح لواحد طير كوكس أقول له عطني طيرك خلنا أصوره. فكون هذا التصوير هذا نزل بالعام في أحد وسائل التواصل الاجتماعي، ويبين لك عملية الطير شلون عملية الطير الليكوكس، أن الطير يرفع صدره لفوق ويسوي دائرة كاملة على جسمه باتجاه الخلف، دائرة كاملة على جسمه باتجاه الخلف، مثل لاعب الجمباز اللي يطمر ويرد لورا، عملية دوران كامل. هذا الطير اللي تشوفونه هذا الطير اللي كوكس، هذا الطير اللي كوكس. حبيت أنشر هالتصوير للإفادة لا أكثر ولا أقل.